بقالها معايا 3 سنين. 3 سنين 3 سنين. بصوا شعرها اب، واحلى حاجه في مامي صريحه. ايوه، ومحتفظه بالصوره. بصوا اب، هنزلها احطها لكم جنب الفيديو كده. بصوا اب من 3 سنين. ايه يا ماما؟ كانت عامله بروتين، كان شعرها متبهدل، كان عندها قفاها، بصوا كان لغايه هنا. بصوا دلوقتي ما شاء الله، بصوا ما شاء الله، مبلول مندي اهو، مندي، صح ولا غلط؟ اهو اللي طالع متحسن قد ايه؟ 80%. الشعريه نفسها عامله ايه؟ بقالنا 3 سنين. عملتي كام جلسه على مدار ال3 سنين؟ ممكن 3. الملكه حبيبتي قولي حاجه. حبيبتي انت مش فرحانه لبنتك؟ مبسوطه لاني شفت. طبعا ده الحبه اللي هم دول، ده مبلول. بصوا كل شويه كان بروتين. كل شويه بناخد حبه صغيرين، صح؟ تمام. باخد كتير؟ لا. نقص كتير؟ لا. قلت لك نقص ده كله؟ لا، حافظت لك عليه على قد ما اقدر على مدار 3 سنين، صح؟ ايه رايك يا جميل؟ ايه رايك في الكل؟ عسل والله. قلتي لي ايه؟ اول ما دخلتي ايه؟ قلتي لي الفرق ايه؟ جامد خالص. الشعريه اللي طالعه كثافتها عامله ازاي؟ حلوه كويسه. بقالك قد ايه اخر جلسه؟ بقالنا سنه. من شهر 4. اتفضلي. سنه على مدار ال3 سنين، وادي ثالث مره ولا رابع مره اهو. من 3 سنين. شغلي يا جماعه. بتضحكي على ايه؟ ما بتكتبليش كومنتات ليه؟ ما بتقوليش للناس ليه ان انت عامله بقالك 3 سنين؟ ولا انت ولا ماما؟ ليه يا شرقاويه؟ ده انتوا حتى شرقاويه. الشرقيه يا اهل الكرم. كثافه الشعر اهو، وتقل الشعر اهو. وتول قد ايه في سنه؟ ما شاء الله عليا. شغلي هبه العراقي. واحده بس.